السلام عليكم خياتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. ان شاء الله راكم بخير، والفيديو نهار اليوم يلقاكم بخير، ونرحب بكم كاملين في الفيديو نهار اليوم. قبل ما نبداوه ما تنسونيش خياتي بهذاك ال j'aime، فضلا منكم، هذاك ال j'aime هو اللي يطلع لي la vidéo. مرحبا بكم كاملين. الفيديو نهار اليوم راح الروتين تاع نهار الجمعة، شاركت معكم تقدروا تقولوا التنظيفات الاخيرة لشهر رمضان الكريم. كلش يا خياتي خدمته وحدي، خدمته من قبل. كل يوم كنت صباح ندير ménage لواحد الحاجة صغيرة ولا شي هكا كاش خزانه، والله انا شاركت معكم من قبل. كانت باقي لي غير الطابله نهار الجمعة، مرة على مرة نخلي نهار الجمعة نقول لهم سيقوا معايا. والله مين نشوف la semaine كامل ما عاونونيش، ما كان عندهم هكا اختبارات وكامل، ما نحبش نسيهم في شغل الدار، نحب مرة على مرة نعطيهم يخدموا حاجة. اليوم قلت لهم راهي الطابله والكراسه عليكم، باقي لي غير الطابله والكراسه، وسيقت كامل الدار. وريت لهم، غادي ان شاء الله نوريكم كيفاش. وهنايا نروح la machine نفهمكم فيها اكثر، الاخوات اللي حبوا استفسار اكثر. انا ندير فيها كلش، نجمع فيها، بصح كاينه مع الوقت وليت نعرف طرق كيفاش تنقي لي الماعن ويخرجوا لي في ال bien. انا ندير فيها كلش كيما راكم شفتوا في la vidéo. نقول ما شريتهاش على الباطل، الدراهم ما يروحوش خسارة. وصدقوني ال électroménager في الدار ينقصوا عليك التعب، وتاني الشغل اللي تكون ماشي تخدمو في نص ساعة تخدمو غير في 10 دقائق ولا ربع ساعة. هنايا البنات في الاول انا ندير هذاك ال programme نتاع 15 دقيقة بلا اومو بلا والو، غير يتشللوا. وهنايا البنات نعت لكم الطابله نتاعي اللي نشاركها معكم. هذاك الحاجة الاولى اللي قلت لهم غسلوا هذوك الجلوده، هذه هي الطريقة اللي نغسل بها انا والكراسه والطابله. الجلد ديال البنات نحطوه في الارض، وعندي balai spécial غير الجلد نتاع الطابله. هذه هي الطريقة الوحيدة اللي نحس باللي يتنقاو لي ويخرجوا لي يشعلوا. هنايا درت هذاك الجلد في الارض قبل ما نبداو نسيقو والماء. وهنايا حبيت ندير هذا bref، كان يديروه مليح هايل، كان يرغوي. اليوم واش كامل يديروه مليح، ريحته ماشي شابه، ما يرغوي. هو جا جافين في ال bref ولا عياي بزاف، ولا ما عرفت انا غلطت وشريت هذا. كاين زوج بالك يتشابهوا ولا ما عرفت، بصح هذا خرج vrai عيان. درت شوية نتاع جافيل ودرت له داروا شوية نتاع اومو وغسلته بال balai كيما راكم تشوفوا، يخرج لي يشعل يا البنات. انا هنا نغسلو باش الماء من بعد نسيق به، والتشله نتاع من بهم لل salle de bain نشللهم. غير ال balai يكون عندكم spécial، ما تغسلوش به الحوايج اخرين، تخليوه غير الجلد للطابله. جربوا تغسلوا الجلد في الارض بهذه الطريقة وتحكوه، غادي يخرج لكم يشعل. النتيجة في الاخير راهي رايحة تعجبكم وترضوا على الغسيل تاعو. انا من ما يعاونونيش توجعني في خاطري، نقول علاش ما يعاونونيش وغير انا نخدم وغادي توالفوا ما يخدموش وكامل. بصح مين ندير لهم خدمة يوليو يغيضوني، يعني غير نطل نعاونكم ندير لكم هاد الحاجة. pourtant ما عطيتهمش شغل بزاف، غير هذيك الجلدة والطابله هكا والكراسه، ويحكوهم لي ويشلوهم لي، ما راهمش موسخين بزاف بزاف. انا كامل ما نحيش يدي من الحاجة، presque عندي روتين، عندي جدول، ما نخليش ما نسمحش في الحاجة. وين نروح نقيها presque نلقاها غير شوية خاصة الغسيل. هنايا الفطور رايحة ندير البرغل اللي هذه 10 ايام اللي اكتشفته وجربته، راني داريته هذه المرة الرابعة ولا الخامسة. كل يومين ولا 3 يقولوا لي درينا البرغل. المهم درت la sauce نتاعو. هنايا نوريكم التشلال نتاعو. شوفوا يا البنات، خاصة اللي يحبوا تواسيري في ال blanc راه كارثة، يحب الغسيل الحاجة البيضاء. انا نحب الحاجة البيضاء، نحس بلي تمد لي النقا، وتاني مين تتوسخ تبان. والناس اللي عندهم ولادهم صغار واللي ما خدامين وماشي دائما يدهم في الحاجة، ننصحهم يبعدوا على الابيض خاطرش يحتاج له خدمة او تعب. هذه يا خياتي انا هنا راني تغسلو تديه لل salle de bain تشللو، نتعاونوا انا وبنياتي، ربي يحفظهم لي ان شاء الله ويحفظ لكم تاني وليداتكم ان شاء الله يا ربي وتفرحوا بهم. واللي ما عندهاش ربي يعمر حجرها ويرزقها الذرية الصالحة ان شاء الله. رسالتي ليكم ما تقنطوش من رحمه ربي، بزاف نتاع الناس سنوات وسنوات وربي يعمر عليهم وكانت الفرحة كبيرة. الفرحة نتاعهم تجي جميلة. même حنا بالك نسمعوا غير وحده، نقولوا 11 سنين حتى 20 سنة وسمعنا بهم باللي ربي عمر عليهم وفرحنا لهم. كان حتى ما نعرفوهم، ما سمعنا عليهم غير هكا، تكون في مجمع وتسمع باللي مراة سنة شحال من سنة ما عندهاش ولادها وربي عمر عليها، تفرح وتكون هذيك الفرحة حلوة. والمراة اللي تقعد سنوات طويلة وما يكونش عندها الدراري ونهار دي عمر عليها ربي ترجع مولات 20 سنة، كي تشوفيها تحسها ماشي كبيرة مع الربعينات، بصح تحسها غير في العشرينات. هنايا البنات la vaisselle تاعي بعد ما كملت هذاك اللي 15 دقيقة، ال programme تاع 15 دقيقة غير يشلل. بزاف الناس حاسبينه راه يغسل، حتى هذيك نتاع لو كان ديري فيها ال produit وديك الكبسولات نتاع اومو ما راش رايح تنحل ولا طيح. شوفوا يا البنات بعد ما تشلو انا نحي هذه، نغسلها نصفيها نردها nette ونردها ونروح ندير هاد الكبسولات اللي كامل ما عجبونيش تاع هاد la marque، كامل ما عجبتنيش، ما جاتنيش كامل يغسلوا finish، غالية بصح مليحة. ولا liquide نتاع سوبر نتاع Force Express اظن، نعم Force Express هو تاني خرج لهم نقيين. هنايا ندير كي يكونوا عندي la vaisselle معمره ومسخين، ندير ال programme تاع الساعة تاع ساعتين و50 دقيقة ونخليهم يخرجوا لي ملاح. وانا تاني كانت عندي دوره نتاع الكسوة درتها نغسل الصباح، ان شاء الله عاود كاش نهار ندير لكم فيديو عليها. هنايا رحت درت البرغل بعد ما خليته في الماء حوالي ربع ساعة 10 دقائق. هنايا راني نقليه ونوجدو. والحاجات اللي يخليو يا خياتي الشغل ما يطلعش وهو ال portable ولا الهضرة في التليفون ولا تروحي تلهي بحال حاجة. انا كيما من الناس جربت كلش، درت كامل الجداول، درت كامل الطرق، انا تاني نسمح انا تاني، بصح الحاجة اللي نشوفها خرجت عليا نشد فيها ونبقى نتمشى عليها، نلقى فيها راحتي. اما الروتين لسنوات طويلة راه يجيب لك الملل و c'est normal تملي. بدلي، ديري programme تمشي عليه بالك حتى 6 اشهر، عاود بدل. حتى الطريقة اللي تشرب فيها القهوة نتاع الصباح، بالك 10 سنين وانتي تشرب القهوة بواحد الطريقة الصباح تنوضي بدلي. كندير فنجان وما يتبدلش، تلقاها تشرب في كاس قديم قديم تاع جدها وجدتها وتقول لك ذكرى. بدلوا يا البنات. وتاني باش تحبوا الشغل تاع الدار، كيما انا اللي ما نحبش التسياق، كيفاش باش نولي خاصني نسيق ونحب التسياق؟ نشري les produits، نبدل ال balai، نشري نشافه جديدة هكا. ما نحبش تني نحاول نجيب ننظم، نجيب حاجات اللي تنظموا يسهلوا عليا تني هكذا. ما نحبش الطياب، نشري الماعن، نشري الحاجات اللي يسهلوا عليا في الكوزينة هكا وهي رايحه. جيبوا الجديد هكا، ماشي شرط يكونوا دراهم. نشافه ب5000 والله غير تحمسك باش تنشف، خاطر كي تشريها تحب تروح تنشف. وهذا ال tuyau اللي كنت شاركته معكم من قبل وقلت لكم باللي خاصو la pression هاكتك، ولقيتو نشلل به بلا ما ندير هذاك البيدو وتقول عليا. هايل يا البنات، مليح في شغل نتاع الدار، يسهل يخليك ما تخسريش quantité كبيرة نتاع الماء. هنايا اروح نحكي لكم على الكوكوط وكيفاش تحافظوا عليها وكيفاش تبقى لكم مده طويلة. اكثر حاجة تفسد في الكوكوط هي هذاك ال joint اللي راكم تشوفوا فيه. شوفوا يا البنات، هذاك الغطاء نتاع الكوكوط ما ديروهش حتى تغلي هذاك الطاجين نتاعو. وتاني من تحل عليه ما تردش هذاك الغطا، ديري غطيونه هكذا، خاطرش هذاك الحمو يبقى يخسر في هذاك ال joint نتاع الكوكوط. من كيما انا هنايا طابلي وصفرته وكملت، من حليته درت لها غطا واحد اخر. وتاني مين ترفدوها، هذاك غسلوه ورفدوه، وتاني مين ترفدوها ما تبلعيهاش وترفديها، قلبيها ولا ما تحطيهاش كامل فوقها ورفديها. هنايا بعد ما طاب فطوري كان باقي غير ندخلو للفرن. انا هنا سيقت الكوزينة ونقيتها bien يا البنات، وبنياتي ربي يحفظهم كملوا لي هنايا ال hall، كملنا في رحبه. كان باقي لي غير الدروج والتنشيفه باش الحالة تولي propre. هنايا كان طاب الفطور نتاعي مع 12، البرغل اللي نصحكم تجربوه، راني هذه تاني مرة وانا نحكي لكم عليه. وهنايا الدار كامل كل حاجة رجعت في بلاصتها. تحتاجي غير النظام وما تشديش ال portable، ما تلهاي ما حتى حاجه، وحاولي تفرجي في الفيديوهات نتاع التنشيط والتحفيز هكا تخليك active وديري شغلك قايله journée كامل مرتاحه. كان باقي لي غير ننشر الغسيل. هذا مكان خياتي اللي هنا نكون وصلت للفيديو نهار اليوم. نشكركم اللي بقيتوا معي حتى هاد الدقائق، ونقول لكم ما تنسونيش بهذاك ال j'aime وبتعليق شباب كيما قلوبكم، وربي يحفظكم ويخليكم، ونتلقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في رواحكم ومع السلامه.